والسلام عليكم ورحمة الله. الإخوان والأخوات، السادة والسيدات، أصحاب المعالي والسعادة، الجولة الاستكشافية ديالنا الاستطلاعية نبداوها من هذا الشارع ديال مصطفى السايح، من أمام هذا الفندق الكبير اللي غيستقبل المنتخبات العالمية. وبما أن هذا الفندق هذا غيستقبل المنتخبات العالمية في كأس العالم اللي غيتنظم في المغرب 2030، الجوانب المحيطة ديال هذا الفندق هذا كلها غادي تتنظم وكلها غتنقى. ها هو هذا هو الفندق، هذا هو الفندق. كبير كبير تبارك الله. كما قلت لكم يا اخوان، بما ان بغيتي ندير واحد demi-tour، بما ان هذا الفندق يستقبل المنتخبات العالمية والضيوف الكبار والمحترمين والمحترمات، السلطات راه خدامه تتنقي هذا المحيط ديال هذا الفندق هذا. وبما فيه هذا جيت حي المحيط غوسيون، نمشي نطلعوا على دوك الاشغال ديال الهدم فين وصلات. نمشي نشوفوا الاشغال ديال الهدم فين وصلات، اللي خليناهم داك النهار تريبوا داك الجوانب كاع اللي خارج على ال plan تيريبوا لهم، وكانوا داك العمارات هذاك الديور كلهم في حاله يرثى لها. نمشي نشوفوا دابا فين خليناهم كيفينيو هذاك الهدم اللي داروا، لان داك المنازل تفرموا والارضيه تخسرات، لذلك غادي نمشي نشوفوا دابا فين وصلات الاشغال ديال الترميم والصيانه. نبداو من هنا، نبداو من هنا، حي الثانية، حي الثانية. غنشوفوا سيدي فين هنا فين كانوا كيغيبوا ليهم. نشوفوا لهاد الجهة، هاد البلايص هادو كانت عارفة هدم كبير هاد البلاصة هادي. نشوفوا خليناهم كيديروا finition، نشوفوا الواجهات كي ولاو ديال الديور، ونشوفوا ال finition تا هو كيفاش ولا. ندير واحد الاطلاله خفيفة على ديك البلاصة هذيك، خلينا نايضه بحال الحرب، كلشي موسخ، كلشي مهر، كلشي مريب بحال ضربوه صاروخ. voilà نهبطو من هنا، ندورو من هنا. voilà هكا مزيان، هكا احسن. إلا عقلتو معنا يا اخوان فاش كانت واحد العملية ديال الهدم كبيرة هنايا. كانت واحد الحالة حتى في الواجهات ديال المنازل، نشوفوا دابا كيف ولا. ها هي هاد البلاصة قريبه من ليها. بقاش كيبان. حنا غير شحال من واحد جا. أصحاب ال mécanicien، الميكانيسيانات راه علموهم باش يبدلوا الحرفة ولا يسدوا. غريب هاد القرار هذا، غريب. نشوفوا هنا خليناهم داك النهار كيفينيو داك الترياب اللي داروا لهم، ها هما خدامين باقيين كيفينيو لهم، باقي finition على الواجهات. اذا finition راه باقيين عليه. لاحظوا معنا صافي فينا. ودابا بلاصة الراجلين تا هو راه خدامين عليها، كاينين هنا بداو صافي بداو كيصبغوا ليهم. هنايا هما بداو يصبغوا لهم بالابيض، اذا الواجهات غادي تصبغوا بالابيض. جميل جميل رائع. لاحظوا معنا صافي هنا تفينا الرصيف الواجهة، جميل جميل. هنا صحاب الرصيف هما خدامين هنا، والواجهه حتى هي كيفينيو فيها. جميل رائع. فينا هادشي. نشوفو هنا هما هنا خدامين صحاب ال installation، صحاب الصباغه تا هما ناس خدامه خدامه الاخوان خدامه. هنا كاين العشوائي راه حيدوه، اللي غيريب راه ريبوه. هنا المنازل شوف كيف ولات بالشكل الابيض ديالها زوين. هذا هو المنظر اللي بغينا نشوفوه. شوف كيف كان قبل، شفتوه بحال هاد الدير الوسطانيه صافي كلشي تبيض. غادي يبقى دابا الرصيف حتى هو يتصاوب. جميل جميل رائع. هنا صافي هنا امور حتى هي تبيضات تفينات، باقي الرصيف، غادي يبقى الرصيف. هنايا تحية حتى هو فيناوه، هما خدامين على الرصيف. هنا راه صافي صاوبوا لهم الرصيف وبيضوا لهم الدار. جميل. لاحظوا معنا الشكل كيف ولا، شفتوه ها كيف كان بحال هذا النموذج هذا، بحال هذا ها شفتوه كيف كان. دابا راه بيضوهم، شوف كيف ولاو. جميل رائع. كلشي غيمشي بحال هكا، كلشي مع النموذج هو هذا. رائع رائع جميل. جميل، الله يعطيهم الصحة. إذا يا إخوان كانت هذه جولة درنا على هذه البلاصة ديال حي المحيط، حي الثانية، شفنا الأشغال ديال إعادة الهيكلة والترميم ديال هذا الحي. إلى هنا أترككم في فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم.